بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تكلمنا في حلقة سابقة عن مبدأ الكثرة، وقلنا كيف أن القرآن العظيم يعلمنا أن نعيد النظر في قراراتنا، في أفكارنا، في اختياراتنا، لكي تتأسس على أسس قوية متينة صحيحة، لا تنساق وراء سراب الكثرة في العدد، كثرة إقبال الناس، كثرة ما يقوله الآخرون، كثرة دون النظر في الأساس، دون النظر في النوعية، دون النظر في صلاحية ذلك القرار وذلك الاختيار. اليوم نريد أن نقف على كلمة كثرتكم. كثرتكم ما ذكرت في القرآن إلا في موضع واحد، وذلك الموضع كان تحديدا في سورة التوبة. وتدبروا معي، يقول الله عز وجل مخاطبا المؤمنين: لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. أعجبتكم كثرتكم. الآية في سياق الحديث عن غزوة حنين كما نعلم، ولكن القرآن كما ذكرنا مرارا وتكرارا لا يقف عند الحدث فحسب، بل يعطي الفكرة لينتقل المتدبر من خلال تلك الفكرة وذاك الموقف الذي نزلت فيه الآية إلى عشرات المواقف، مواقف فردية، مواقف جماعية. المهم أن يدرك معنى تلك الفكرة التي أراد القرآن العظيم أن تصل إلى المتدبر. الفكرة في الآية، هذه الآية العظيمة: أعجبتكم كثرتكم. المسألة ليست مسألة قرار فحسب مبني على قضية النظر في العدد. هناك عشرات المتغيرات حين تأخذ القرار، أي قرار في حياتك، حتى لو كان ذلك القرار قرار شراء سيارة أو شراء بيت أو شراء أي غرض من الأغراض التي نقتنيها. لا يكون البحث حين تبحث عن صلاحية ذلك الشيء الذي تقتني، لا يكون الأمر الأساسي لديك القضية الكثرة أو الزيادة في العدد. فربما انساق الكثير من الناس وراء شراء شيء ما وليس في ذلك الأمر صلاحية. وأنا أريد تحديدا اليوم أن أتكلم عن قضية الموديلات أو ما يعرف بالموضات أو الجري وراء الأشياء المختلفة، ليس فقط تحديدا في الزي أو في اللباس، ولكن في كثير من الأشياء التي ننساق إليها وراءها اليوم بدافع الكثرة، بدافع كثرة من يقوم بها. غيبنا، وخاصة لدى فئات الشباب، غيبنا كثيرا من التميز بسبب قضية الكثرة. اختفت تماما قضية التميز في حياتنا. لماذا؟ لأننا أصبحنا نجري وراء الكثرة، حتى في القرارات التي يتخذها أبناؤنا وبناتنا في لبس أو في فكرة معينة أو في تصور شيء ما، قرار معين. غاب التميز لحساب أي شيء، لحساب الجري وراء الكثرة. الكثرة غيبت عنا قضية التميز، ربطنا ربطا ربما لم نتعمد القيام به بين الكثرة وبين التميز، في حين أن التميز لا علاقة له على الإطلاق بالكثرة. التميز له علاقة بالنوعية، بالصلاحية، وليس أبدا بالعدد
أو التفاضل في العدد. ضاع التميز. على سبيل المثال، الشباب اليوم، كل الشباب، وهذا شيء طبيعي في مرحلة الشباب بالذات، أن يكون هناك طموح وبحث وسعي وجري وراء التميز، وراء الظهور بشكل متميز. ولكن للأسف، لأننا قد غلبنا قضية الكثرة، أصبح التميز يرتبط بالكثرة. فتميز الشباب حتى في اختياراتهم لتخصصاتهم بعد مرحلة الثانوية أصبح لا شعوريا يرتبط بالكثرة. فترى أن الشاب والشابة حين يأتي إلى قرار اختيار التخصص في المرحلة الجامعية لا شعوريا ينساق وراء الكثرة، فيرى أن كثيرا من الشباب قد أقبل على تخصص في كلية معينة لسنة معينة من السنوات، فإذا بنا نفاجئ بأن معظم الطلبة ينساقون وراء ذلك الاختيار، فالكل يريد ذاك الاختيار ويترك اختيار تخصص معين، ليس لأنه قد ثبت عدم صلاحية ذلك التخصص أبدا، ولكن لأننا لا شعوريا انسقنا وراء الكثرة وضيعنا التميز. لأنه شيء طبيعي جدا أن الفرد حين يكون واحدا من كثير كيف له أن يثبت تميز أو نوعية أو صلاحية؟ لم نختبر تلك القرارات المبنية على الكثرة، لم نقم بعملية الاختبار، وهذا خطر جدا، خاصة حين تكون القرارات في حياتنا قرارات مصيرية انسقنا إليها. عشرات الأشياء، لو قمنا بمراجعة حقيقية، عشرات الأشياء في حياتنا اقتنيناها، أقبلنا عليها، ليس لأننا على قناعة وثقة تامة بأنها هي التي تصلح لنا دون غيرها، ولكن بأمانة اخترناها لأننا قد أتى عليها كثير من الناس، اختارها كثير من الناس، وانسقنا لا شعوريا نفسيا وراء تلك الكثرة. السؤال: يا ترى كم من الأشياء التي أخذناها في حياتنا وهي غير صالحة لأن تكون لنا اخترناها بناء على الكثرة؟ ومتى يا ترى سأتخذ قراراً شجاعاً أتميز فيه عن غيري، أختاره ليس لأن الكثرة من الناس قد اختاروه، وإنما لتميزه، لصلاحيته، لحياتي أنا تحديداً. ملفت للنظر أننا حتى في اختيار المكان المصيف الذي نريد أن نصطاف فيه نذهب وراء الكثرة، حتى في اختيار الرحلات السياحية والأماكن السياحية ننساق وراء الكثرة. إلى أين يا ترى ستجرنا تلك الكثرة والجري وراء الكثرة في العدد؟ إلى أين ستجرنا؟ كم من القرارات غير الصائبة أو غير الصالحة، دعونا نقول على أقل تقدير، اخترناها بناء على تلك الكثرة. ومتى يا ترى سنقف عند نوعية القرار الذي يصلح لنا، نوعية اللباس الذي يصلح لنا، نوعية المكان الذي يصلح أن نذهب إليه، نوعية التخصص الذي ينفع لنا دون غيرنا، فنتميز فيه ويظهر ذلك التميز في حياتنا بناء على دراسة قرار الصلاحية وليست الجري وراء الكثرة. نلقاكم بإذن الله، نترككم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.